الحمد لله، راني في cabinet. حشمي حشمي. شوفي، non seulement الزين، العقل، مربي، قاري، ما عندي ما نقول فيه. زعما corrigez، كاع الرجال كيفه كورونا غاية. تأمني بلي jamais قزا واحد والله. ما تحشمينيش. ايوا ايا ضربي دورة عندي، ارواحي. كيف هادي؟ راني نقول لك jamais قزا واحد. هيا صحة، ça va؟ راكي غاية؟ الحمد لله. ايا نقارع لك؟ لا، ما نعرفكش بيه. هيا صحة، بسلامة.